تفو صاحبي، هاد البراج خربوا لي هاد الشيء، صافي مزيان. والله هادشي كيخرب الضحك. الجيه نسيت نجيب راس الخبز من المدرسة، ناري ناري ناري. الجيه بحال اللي لقيتو، ها هو بعدا الحمد لله لقيتو. فين راس الخبز؟ يو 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 يو. بلا ما تبكي يا ولد الحاج الدريس، راه عندي واحد الخطة اسطورية. ربي دابا واش باقي انا دري صغير باش نبكي؟ واصلا اش كيدير هاد راس الخبز بالميسي هاد السمكة؟ واش حنا في البحر اصلا؟ والله الا تا هاد الراجل جا من كوكب بيحلوكه. اسكت ولد الخشبة، راه خليني نركز. لقيتو كان هنا سمك القرش، يلا نمشيو نصطادوه. راس الخبز يلا نمشيو نحيدو من هناك. اسكت البروش، خلينا نصطاد هاد القرش. يلا خلينا نصطاد هاد القرش. وعوني شوية ولد الحاج دريس الله يحفظك.